Allah
لتعلم ما روحي وجسمي وما سري وقلبي عبد الله والجسم شيخنا وروحي يا شيخي شيخي في السر والجهر يقولون لي سفحا وأنت بوصفها خبير أجل بي بأوصافها علم شفاء ولا ماء ولطف ولا هواء ونور ولا نار وروح ولا جسم تقدم كل الكائنات خبيثها قديم ولا سكن هناك ولا رسم أيا أولا ويا آخرا فهو ظاهر أيا باطنا عنه رئيك لنازر فغدت بغرب وابتسمت بوحرتي فيا عجبا من باطن وهو ظاهر والأسماء والأوصاف والكون جملة حقيقة عين الذات والله قادر لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله